فمن اريد اتناول المراة دائما اشوفها اجمل شيء بالدنيا. صح. انت تترف بشر واعظم بنيه. زين. تغثهم سالفة انك قوية. زين. من تلزمين ورده الورده تنهاب، مو انت ترى الممنونه هي. الله الله. خدك ينطلم على كل الاطباع، عليك تلوك حتى النرجسية. الله. بس بعين المخربط ترخصين، بعيون المعدل لا قضية. الله. غشم القارنوك بغير نسوان، هي الاحلى من عندك منيه. الله. على نفسك اشتغلي الوقت مو زين، وعزة نفسك انطيها اولوية. زين. اللي يحبك مو مهم شكله ومعانيه، المهم اكثر رجوله من البقية. الله. يا سلام. على نفسك اشتغلي الوقت مو زين. يا سلام. وعزة نفسك انطيها اولوية، اللي يحبك مو مهم شكله ومعانيه، المهم اكثر رجوله من البقية. يا سلام. جمالك صح مهم، بس مو اهم شيء، الاهم شخصيتك، السمعة، الهوية. اللي يتقدم الك واهلك يقبلون، هذا اعتبره عند اعظم هديه. الله. وخلي ببالك ايش ما اذتك ناس، انت ترف بشر واعظم.